السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أعزائي الكرام؟ إن شاء الله يا ربي كليتكم بخير. ألتقيكم ب vlog جديد وإن شاء الله يا ربي ينال إعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أعزائي الكرام؟ إن شاء الله كليتكم زينين. اليوم وصلت أجمل يخت بالعالم، يخت ولا هذا اليخت شيء أكثر من روعة يا جماعة. باوع الجمال موجودة هنا. هاي طلعة خاصة للجلوس على اليخت. اليخت طبعا شيء اكثر من حلو، اكثر من جميل. جمال هذا اليخت شيء اكثر من حلو، والاجمل باوع اللون. يخت شيء اكثر من روعة واكثر من جميل. طبعا اللي عجبني بهذا اليخت اللون شيء حلو، كلش حلو. شوف جمال هذا اليخت، يعني شيء أكثر من روعة. حبيت الفخامة اللي موجودة بهذا اليخت. طبعا من بعيد يبين كلش صغير، لكن بالقرب من هذا اليخت دا أصور اليخت كلش كبير. والأجمل والأروع الفخامة الموجودة به، واللون، الطراز، كل النوعية اللي موجودة بهذا اليخت شيء أكثر من جميل. أجمل اللون، طبعا اللون كلش عجبني، الفخامة اللي فد حلو. سديات خاصة حتى ما يشخط اليخت. كل مكان هاي السديات تكون طبية دائما. وعلى هذا الشكل اليخت من الخارج، بهذا الشكل من الخارج اليخت. الفخامة والجمال كلها متواجدة بهذا اليخت. أجمل يخت بالعالم شفته أنا. إن شاء الله استمتعتوا بهذا ال vlog. اشتركوا بالقناة وخلوا like، وإن شاء الله يا رب القادم أجمل وأفضل. اليوم تعنيت لهذا اليخت، لكن للأسف ما لقيت صاحبه موجود حتى اخذ جولة به، فللاسف الشديد صورت لكم بس من الخارج. وان شاء الله يا ربي القادم افضل واجمل. ان شاء الله يا ربي اراويكم بعض اجمل الاماكن من مدينة كيل الالمانية. اشتركوا بالقناة وخلوا like. في امان الله.